لهنا البنات حبيت نشارككم دوكا les salés، مقبلات وشخشوخه بالمرقه la pâte. هاد الخطرة حلفت ما نزيدش كامل نشري الشخشوخه مخدومه، نولي toujours نخدمها في داري، سهلة مهله وبالخف وما تشدش الوقت. وحطوها في congélateur ديالكم وراكم فريتوها. جبت ال pétrin، درت نفس la pâte تاع المسمن نفسها، تاخذ لكم بالتمام 5 minutes تاع pétrin، genre تاع عجين. هو تماك في la programmation كاينه pétrin وكاينه وصفه المسمن، donc exact. هاي كيفاش انا ندوبلي برك المقادير ومن بعد نجبدهم نقسم على زوج، نص نعجنها وبعد نزيد نحط الاخر ال deuxième نعجنو. هكا راني ندير كيما وريتكم في la vidéo. شوفوا كيفاش خرجت طرية حلوة هايلة تهبل. ايا ندير الزيت ونقرصها، قرصتها قرصتها وخليتها تريح. وهنا وزنت، استعملت الميزان ديالو وزنت 10 غرام. finalement لقيت روحي غلطت، normalement 4 غرام، ديروا 4 غرام maximum 8 غرام صح. ومن بعد ديروا هذيك اللي وريتها لكم انا، تجي مدورة قيس 28 سنتيم، ديروا قيس 28 سنتيم وبداو حطوا ديالكم، حطوا هذيك العجينة قيس ما طيب شوية، ومن بعد تقلبوا راح يطيبوا ب le fouar، genre فوق بعضهم حيطيبوا في le fouar كما يقولوا. يعني صراحة تجي هايلة ما شاء الله. كاين اللي تقطعوا ليه parce que فرصتهم كما يقولوا، درتهم صغار شوية وفرصتهم. ما كملت حكيت كامل الدنيا، حكيت الحالة بالصابون ايزيس ومن بعد هذيك عاود درت مسحتها، ولا هنايا طويتهم كيما هكا باش يطيبوا الحواف. هذه هي الطريقة، وهكا يكونوا طابو خليهم يريحوا ومن بعد هذيك قطعوها. الشخشوخه البنات المراصص تاعها يكونوا مقطعين كبار، وشفتوا من قبل وريت لكم كيفاش جات طرية تهبل، جات بزاف هايلة vraiment، جات شوفوا طراوه ولا اروع، جات transparente. كنت شاركتكم déjà من قبل، donc c'est pour ça راني مختصرت لكم اليوم. هاي لك. ومن بعد بديت ما قطعتهم كاع لهنايا، راحت للمرقه. الورقة سهلة بالبزاف. وهنا استعملت mode manuel. هنا واش كنت ندير؟ كنت نتبع في التعليمات تاع فلا. خلوني نوريكم هكا تسمعوا شوية. حبيبتي ديري البصل والثوم، ديريهم يرحيهم، ومن بعد تحبي تصوتيهم شوية قلت لك، ومن بعد درتي اللحم مرقي. تقدريش ديري اللحم لا عندك الدجاج بالك يطيب مع الخضرة، صح اللحم يطيب قبل الخضرة، même في الطنجره نديروا اللحم ومن بعد نرموا الخضرة. صح انا de préférence انت ديري الخضرة تحبي كي يطيب مرقي، ومن بعد ديري طوماطيش et tout les épices تاعك، مرقي خليه يطيب اللحم très bien، غلقي عليه ديري 30 minutes ولا هكا، زيدي شوفي لا تحل. كي يطيب لك اللحم ارمي الخضره، ولا تحبي كي تكون الخضرة اللحم يطيب ثاني خلي الخضرة تفور، ديريها نص طيبة كتفور لك مليح، ومن بعد كي يطيب اللحم زيدي ارميها واحد 15 minutes مع اسمه ولا 10 minutes برك باش تدخل لها هذيك مع المرقه كي تكون طابت، ومن بعد نحي وزيدي خلي الاخر ما طيبيش، كي قريب طيب لك واحد 20 minutes ولا ديري الشخشوخه تاعك تفور، parce que تفويره وحده، هذا ما كان. donc هذه هي واش قالت لي، قالت لي اللحم ديريه قبل يطيب وحده باش الخضرة ما تهرهرش، الخضرة خليها طيب نص طياب في التفوار، ومن بعد هذيك 5 minutes ولا عاودي رجعيها هي المرقه. هو مور ما تكوني نحيتيه. وكما كان الحال هنا كنت درت الخضرة تفور وغطيتها، خليت اللحم يطيب vraiment شحال 20 minutes، انا ما درتش نص ساعة. عاود فتحته لقيته طاب لي يعني وخرجته. دوك نوريكم exact. هاولي كي خرجته حطيته في ال four يتكريا لي مع ماشي يتكريا، genre يتلمع لي مع زبدة من الفوق، يتجمر هكا يعطي لي حميميره. ولا هنا كيما قالت لي حطيت الخضرة هاي لي كلتم. الصوت تاع شكون البنات؟ c'est le conseiller تاع Thermomix اللي راني شريتو عليها. كي تشرو من عند وحده لازم تتابعكم، فهمتوني؟ كي تشرو عليها تتبعكم، تعطيكم les recettes، توري لكم وين حصلتو، تفهمكم. على بها حيرتوني اللي قالوا لي شريناه وما عرفناش واش نديرو به، كيفاش شريتيه وما عندك ما عرفتيش وراي ال conseillère تاعك، فهمتوني؟ هلا هنا خليتها تفور هكا شوية، انا ما تغطوهاش، انا كنت غلط. المهم مور ما تفورت لي الحالة حطيت الشخشوخه تاعي وسقيتها من الفوق بالمرقه، وواحد البنه جات فيها يا البنات. شفتوا هاي اللي راني نحطو ناكل، تقدروا تزيدوا تزمغوها كما يقولوا بالزبده، تقدروا لا لا. لهنا جيت نخدم الحمص، الحمص واحد la recette كاينه تاع الحمص direct، يعني درت بها استعملتها directement هذيك la recette. سهلة مهله انكم تجيبوا الحميصه 400 غرام على حسب واش قاعدين يقولوا، وتبداو تخدموا la recette ديالكم، تبعوها، ديروا les glaçons سمسم. les glaçons قال لك خير من الماء بارد parce que les glaçons يخلوها حنينه رحيحه كما يقولوا. وطيبتها جات بنينه روعه، الزوج خير من اللي ياكلها في les restaurants، جات grave بنينه. وحطيتها في des boîtes à congeler كيما يقولوا، في غير في 30 ثانية رحتها لي وانا كملت وحطيتها في الطابله، وبالصحه ولا عليكم. يعني المراة اللي خدامه اللي ماشي لاحقة grave يخرج عليها هذا الحال. كيما هكا ديكوريتها. والحمص كنت دايرة حمص ثاني ديكوريتو plutôt هذا طرشي، كنت درت الطرشي مع الطوماطيش مور ما طابلي رحيتو وتربح، هذا ما كان، وبالصحه ولا هنا، وان شاء الله يكونوا عجبوكم les recettes.